حبيبي وعزيزي برج الحوت اللي بحبه موت، واهلا بيكم واحلى مسا على الحوتيين الحلوين اللي من قلبي قريبين. وطبعا انتوا عارفين، نقول بقى توقعات ونصايح وتحذيرات الاسبوع الثالث من شهر نوفمبر تشرين الثاني، من يوم 14 ليوم 21. يا رب يبقوا 7 ايام حلوين وظراف ولطاف، وبامر الله يبقى صباح الصباح واللي جاي احسن من اللي راح. المهم بس تشوفوا الفيديو بتاعكم للاخر، لان في الاول هقول لكم كل جزئيه في حياتكم اخبارها ايه، بعدين هقول لكم كل يوم من ايام الاسبوع توقعاته ونصايحه وتحذيراته، فتبقى الصوره كامله ومية مية. وصدقوني لسه الفرص ممكنه، ولسه الاماني ممكنه، والشمس في برج العقرب حبيبكم برج مائي زيه زيكم، فدعمكم بدافعكم لقدام. احيانا يحصل بعد عن بعض الاشخاص بس بمزاجكم مش غصب عنكم، في نفس الوقت عندكم فرصه، عندكم امكانيه، عندكم قدره ان انتوا تروحوا مشاوير، ان انتوا تواجهوا، ان انتوا تبصوا للامور نظره مختلفه. الامور العائليه، العاطفيه، العمليه، الشخصيه، عندكم قدره وامكانيه ان انتوا توصلوا للي انتوا عايزينه، تحددوا اهداف واحلام وامنيات. وارد يجيلكوا اتصالات او اخبار غير متوقعه او متوقعه بس تكون في مصلحتكم. عندكم فرصه وامكانيه تتحركوا لقدام، تطلعوا لقدام، قادرين تتميزوا في اي حاجه بتعملوها، فرصه استفيدوا منها. ده كمان الزهره في العقرب وعطارد في العقرب، بس لغايه يوم 16 و17 نوفمبر، بعد كده هيروحوا على برج القوس. يبقى لغايه يوم 16 و17 برضه وارد يجيلكوا اتصال مفاجئ، خبر مفاجئ، رد مستنيينه، حاجه كانت متعطله تبدا تتحرك. عندكم حته دينيه وروحانيه، عندكم حظوظ وافكار بره الصندوق، تعالجوا اخطائكم، تبداوا في حاجه جديده وبامر الله تكون مفيده. من يوم 16 و17 هتبدا بقى الزهره وعطارد الاثنين يبقوا في برج القوس في بيتكم العاشر، فتبدا فرص لاثبات قدراتكم، امكانياتكم، سمعتكم، تحافظوا على مكانتكم، على وضعكم العملي، الاجتماعي، الدراسي، العاطفي، العائلي، قصاد اي حد قادرين تبقوا ملفتين للانظار. ونار يا حبيبي نار. من اول يوم 17 تبدا قدرتكم على تنظيم علاقاتكم، تثبتوا ان انتوا قد المسؤوليه قدام اي حد في حياتكم، تبداوا تهتموا بمظهركم، بلبسكم، بكلامكم، بس حافظوا على تصرفاتكم. وارد تتحطوا في مواقف بايخه او صعبه، بس بامر الله هتعملوا الصح وتطلعوا منها شاطرين ومستفيدين ومية مية. انا واثق فيك يا حوت ويا حوتيه، بس المهم نبعد عن اي شبهات، نمشي على النظام والتعليمات ونركز في التصرفات. طبعا الامور العائليه ملخبطه محدش ينكر، ما هو المريخ متراجع في برج الجوزاء، فبيعمل خلافات عائليه، فتور عائلي، مشاكل عائليه، طوارئ منزليه، مصاريف، التزامات، مسؤوليات. احيانا بتبقى الضغوط الماليه او المنزليه او العائليه جزء كبير من الضغط على الحته النفسيه. رجعوا علاقاتكم باخواتكم، بقرايبكم، بالناس القريبه منكم، حاولوا على قد ما تقدروا تدوروا على دعمهم، ما تبعدوش عنهم، ما تبوظوش علاقتكم بيهم. انا عارف ان في تراجع في الامور العائليه والمنزليه، وباكد او بلاش اكد، استغفر الله العظيم، بفكر مش اكتر. المشتري بقى في برج الحوت عندكم متراجع، فمش عايزين نعتمد على الحظوظ، نعتمد على مجهودنا والتزامنا ومسؤولياتنا، واكيد ربنا هيكرمنا. في الاول وفي الاخر ده كوكب الحظ وموجود عندكم حتى لو متراجع، فتلاقوا حته حلوه كده مهما تضيق بامر الله هتفرج. طبعا زحل بقى في حركه اماميه في الدلو، فلسه بتكتشفوا مين معاكم ومين عليكم، بتفلتروا علاقاتكم. النحوس قلت شويه في الاعداء والمؤامرات والحساد، فهنا تبداوا او فتره تقدروا تبداوا فيها حاجه جديده، تبداوا تغيروا من اوضاعكم، تبعدوا عن الكسل، عن الاهمال، حتى لو موجودين، حتى لو بيضغطوا عليكم، حتى لو تحسوا احيانا مش قادرين او ملكوش نفس تعملوا حاجه، سيطروا على اي اوضاع نفسيه. اللعب كله عن نفسيه والدنيا هتبقى مية مية، وده يفرق كتير في الامور العاطفيه، لان الفرص موجوده في المشاعر، في الاحاسيس، في الارتباط، في الاعجاب، في الانجذاب، في حل الخلافات حتى بين الازواج. فهنا الفرصه موجوده بس محتاجه هدوء، محتاجه نفسيه متظبطه. خلينا نقول ان اورانوس في برج الثور، ففي وارد لسه مشاوير مفاجاه، لقاءات مفاجاه، حوارات مفاجاه، عندكم منافسات ومواجهات وتطلعوا منها بفوائد بامر الله. كده تقريبا قلنا كل جزئيه، نيجي لكل يوم من ايام الاسبوع بالتفصيل. يا حوت يا جميل انت يا جميل. ونبدا بالاثنين والثلاث والاربع من اللي هم 14 و15 و16 نوفمبر. القمر في الاسد، الاسد طبعا برج ناري وانتوا مائي، وميه ونار ما فيهاش هزار، فتلات ايام فيهم ضغوطات
مسؤوليات، التزامات، ارهاق واجهاد، يبقى نرتب اولوياتنا، ننظم اعمالنا، نلتزم بمواعيدنا، وما ننساش صحتنا، ناخد بالنا من كل حاجه بنعملها، ما نسيبش الدنيا تتراكم علينا، نرتب الامور حسب الاهميه، الاهم في المهم ما ننساش صحتنا، ناخد بالنا منها وعينينا في وسط راسنا. والخميس والجمعه 17 18 نوفمبر القمر في العذراء، بتكون السابع التحالف والتعاون والشراكه والازواج، فرص لاي حاجه فيها طرفين تطلعوا منها مستفيدين، قادرين تعملوا تحالف تعاون مع اطراف تانية في اي امر عايزينه. هنا الازواج بياخدوا بالهم بس من الضغوطات او الانفعالات، لان القمر موجه ليكم معاكس ليكم، فممكن يضغط على العلاقه الزوجيه الضعيفه. العلاقات القويه هتعدي ومية مية، بس برضو اي حاجه فيها طرفين استفيدوا منها. السبت والحد والاثنين 19 20 21 نوفمبر القمر في الميزان في بيتكم الثامن، يعني هنا الاموال اللي بينكم انتوا واطراف تانية وارد يبقى في نقاش مالي، تفاوض مالي، استرداد فلوس، سداد فلوس، احذروا ان الفلوس غيرت النفوس، فممكن يحصل خلاف مالي. بس في طاقة جنسية للازواج الحلوين، في نفس الوقت قادرين تهتموا بالامور القانونية والحكومية والقضائية، وتنهوا الاسبوع بشكل سعيد، ومن عمه جوهر تستفيد. والله اعلم.